شاعر يكتب قصيدة النثر إذا لم يقرأ نشيد الإنشاد. وهناك ترجمة ممتازة لتوفيق الحكيم لهذا النص. طبعا الكتاب المقدس ترجمه أو صاغه بطريقة شاعرية يوسف الخالد الراحل، الشاعر الراحل المعروف يوسف الخالد اللبناني المعروف، ترجمة جديدة. كذلك مثلا كنز ربه الكنز العظيم للكتاب المقدس للبندائية، الراحل عبد الرزاق عبد الواحد الشاعر الكبير عبد الرزاق عبد الواحد طبعا صاغه صياغة جميلة. ولو تقرون أو